لا بيجو 208 من الطوموبيلات اللي تيتباعوا بزاف في لي سيغمون ديالهم ديال لي سيتادين. غنكتشفوا هاد الجديده شنو تبدل فيها بالنسبه لا جينيراسيون اللي دازت. غنبداو لا فيزيت ديال الماغازان. اجيو معنا. لا بارتي اكليراج كاينين البولات، هي البولات ديال اللور ديال القدام اش 7 اش 4 اللي بغيتي. وندوزو هنا لا بارتي ديال لا سونو، لي بوست، كاين لي باف بيونير هنايا، لي زومبلي، اي حاجه بغيتيها في لا سونو كاينه. هنا لا بارتي بنوماتيك كتلقى فيها تقريبا كاع لي ريفيرونس، وكاين لي بتي بري وعاد الاوت كام، كاع لي مارك كونتينونتال نيكسين كلشي. هنا كنجيو لابارتي ديال الزيت، وكاين حتى لي زاديتيف، كاين بزاف د لي مارك. المهم كاين لو شوا كبير. من غتاخذ الزيت ضروري خاصك لي فلتر. هنا كاين لي فلتر ديال الريح ديال بزاف ديال لي مارك، موراها كاين الفلتر ديال الزيت تقريبا كاع لي مارك. وهادشي باش كيسهلو كاين واحد الطابليت وكتدخل وكتشوف لا مارك ديال الطوموبيل اللي عندك واش كاين لا ديسپونيبيليتي. هنا لا بارتي سسبونسيون، كاين لي زامورتيسور، لي تريونغل، لي بيير، كاع اي حاجه عندها علاقه بالسسبونسيون. ميم هاي لاطيط ديال الكاردا حتى هي، لي كيت دومبرياج دايرينهم بوحدهم هنايا ديال لا مارك لوكو فاليو، هي احسن حاجه كاينه في السوق. لا بارتي اكليراج، هنا لا بارتي اللي فيها لي باتري، هنا كاينين بزاف ديال لي مارك، لي بوجي حتى هما. وهنا كاينين لي سوي كلاس بوش، تقريبا كاع لي ريفيرونس. هنا لا بارتي ديال لوتياج فيها لي كريك، فيها كاع هذوك لوتياج لي كلي وكلشي، لي طورنوفيس وبزاف ديال الحوايج هنايا. هنا لا بارتي ديال ليستيتيك فيها بزاف ديال لي برودوي ديال الرينوفاسيون ديال الداخل وديال برا وديال الغسيل حتى هما تقريبا، كاين بزاف ديال لي برودوي. هنا هاد الرايون خاص بلا مارك باردار، ودابا خصنا نتقداو باش نمشيو لاكاس. لا فاسافوني تبدلات بزاف، الكالوندر كبيره، لي زوبتيك عندهم لوك واحد اخر. هنا نورمالمون كيكونوا لي فو جور، مي في هاد لا فيرسيون هادي ما كاينينش. انا جو بريفير ما يكونوش باسكو الا تهرسوا لك راه غاليين عند بيجو. وهنا اللوغو مكتوب فيه 208 ما كانش قبل. ولا كري تحتانيه هي جديده، واحد الغابيل ديال ار سي زد الا عقلتوا على هذا الموديل هذا. لاغيغ ديالها تبدل بزاف، لي فو جداد، واحد لابون طويله تتلاقي لي فو بجوج، وهنا مكتوبه بيجو، وكاين لتحت البوطون باش تحل الكوفر، ولتحت داروا هاد لونتي برويار ديال اللور، داروا واحد ستيل بحال فورمولا 1. غنركبوا نشوفوا لي بلاص القدام. المهم مانويل، هناك راكب عادي، وغنشوفوا اللور بلاصات كي دايرين. ابارامون اللور الا شي واحد هبط على رد الكرسي مزيره، وهنا في قريبه بزاف للسطح. هذا واحد لو ديفو كاين، ان الطوموبيل مضيقه من اللور، القدام سباسيوز واعره. نشوفوا البلاصه ديال الكوندكتور. البلاصه ديال الكوندكتور حتى هي صراحه كونفورطابل مزيانه. البوزيسيون ديال البومو دو فيتاس مزيانه. لي بلاص دو رونجمون كاينه هذه كبيره هنا، وكاينه هذه اللي صغيره. ندخلوا لداخل، كاين واحد البلاصه فين تحط التليفون، كاين جوج، واحد لا بوزيسيون زوينه تحط فيها التليفون. المهم نبداو لا كوندويت ديال لا 208 جديده. اول حاجه كاين واحد المشكل في اللي لاحظته في لا كوندويت. الا كنت بدوزيام وغنمشي غندوز تروازيام غنعاود لك سيري، كاين واحد الخويه خفيفه، مي سافا ترونكيل ماشي شي حاجه. لا توني دو روت معروفه هي بلا توني دو روت مزيانه في لي فيراج وداك الشيء، حاجه فيها زوينه. موتور 1.6 92 الخيل، الميم موتور اللي كان في لا جينيراسيون القديمه ما بدلوش، بقى هو. فريناج مزيان فيها. بواطا فيتاس فيها 5 رابور، كما وريتكم الديزاين برا تغير بزاف. وتا لداخل الكوندكتور عنده البلاصه فريمون واسعه. هنا كاين هذاك فو كاربون
عطاه واحد لو لوك زوين. لي بوطون دو كونترول ديال لا كليم وهادشي عندهم ستيل بيانو، لو ستيل هذا اللي كاين نيت في لا 5008. ليكرون ملتي ميديا فيه 7 بوس وفيه بزاف دي زانفورماسيون. تدخل المنيو كاين التليفون، لي زابليكاسيون، ممكن تبرونشي فيه التليفون ديالك، يعطيك كاع لي زانفورماسيون، يعطيك الواتساب، يعطيك بزاف الحاجات. ابل كار بلاي، ميرولينك، اندرويد اوتو تا هو. المهم لا راديو، لا كليماتيزاسيون كتافيشا عندك في ليكرون. المهم لا بلونش دو بور صراحه زوينه فيها. من الحوايج اللي كيديرونج في الانتيريور هما لي بلاص اريير مضيقين فريمون. الا كان شي واحد طويل غيقيس لو بلافون دغيا. وواحد الديفو اللي كان في 208 القديمه اللي مازال حتى دابا، ان الفولون ما كيبانلكش داكشي. عييت ما نقاد فريمون، عييت ما نقاد. ما دابا خصك تهبط حتى لتحت عاد يبقى يبان لك كونتور. طلعتيه في البوزيسيون الاخرى ما تيغطي عليك. هذا جو سي با، ما عرفتش علاش خلاوه. يعني سا ديرونج في الطريق، ما صغير مي كيديرونجيني في الطريق، ما كيبانلكش مزيان لي زانفورماسيون. خصك دير هكا ولا تهبطو لتحت. فولون شي فونكسيون كاين فيه فين كتزيد الصوت، كوموند فوكال باش تجاوب وتشوف هنا لا ليست ديال لي شين ولا ديال الاوديو اللي خدام ليك. حاجه نهضروا على الكفر. الكفر راه صغر من الكفر ديال 208 القديمه. دونك ما عرفتش انا علاش نقصوا من الكفر، حيت الناس اغلبيه ديال الناس اللي كياخذوا هاد لي فواتور هادو خصهم كفر يكون كبير. كنتسنى بانهم يزيدوا شويه في الفوليوم الكفر، مي هما نقصوا منه. المهم البوطون اللي على اليسار باش كتشعل الضو، ولتحت كاين ريغولاتور ليميتور دو فيتيس حتى هو. وهنا ديال السوي كلاس. وهنا 3 فيرسيون، كاينه الاكسيس، الاكتيف والالور. كاينه ب 14، كاينه ب 15 وكاينه ب 17.